السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو. في هذه السيري ديال لي فيديو اللي غادي تكون على لي بون ميكست. دونك لوبجيكتيف من هذه السيرية هو نشوفو ونتعلمو كيفاش كدار الكونسيبسيون ديال لي بون ميكست اللي هما دي بون اللي يمكن نقولو جداد. وسي غنشوفو ديمونسيونمون ديال لي بون ميكست بيتون اسي. في هذا الفيديو الاول غنشوفو لي جينيراليتي على لي بون ميكس، لي تيب ديالهم، ونشوفو الرياليزاسيون كيفاش كيترياليزا. ابخي غنشوفو لي فيريفيكاسيون، غنبداو بالطابلي، غنشوفو لي فيريفيكاسيون اللي كيدارو او نيفو ديال الطابلي ديال البون ميكس، باش ندوزو لي زاباغاي دابوي اي لي فونداسيون. دونك نبداو على بركة الله. كيف ما كتعرفوا لي بون ميكس بيتون اسي هما لي بون اللي فيهم لاسي اي لو بيتون. دونك لا سيكسيون او بيان طابليو دو بون كتكون من لي دو ماتيريو اللي هما لاسي اي لو بيتون. آه دونك في هاد السيري دي فيديو اللي غادي يدارو غنتبازا على بزاف ديال الكتوبة، وكنصحكم بهذا الكتاب ديال السيترا، guide de conception des ponts mixtes assez béton. فيه لي جينيراليتي وفيه البريديمونسيونمون دي بون ميكس. هاد الكتاب غادي تلقاوه موجود في جوجل، يكفي تكتبوا السمية ديالو. دونك فوالا. دونك غنبداو نشوفو دي زيكزامبل، دي فوتو ديال لي بون باش تعرفوا هاد لي بون عندنا في المغرب، عندنا بزاف. ومن بعد غادي نشوفو لي تيب ديال هاد لي بون، لي ديفيرون لي تيب، لي برينسيپو تيب اللي كاينين ديال لي بون ميكست. دونك فوالا دي زيكزامبل ديال لي بون ميكست. فوالا هاد ليكزامبل ديال بون ميكست بي بودر. بي بودر حيت فيه دو بودر ميتاليك كبار مع طابليو بيان لا دال ديال بيتون ارمي. بعض الخطرات كنديرو بيتون بري كونترانت ملي كيكون عندنا لا لارجور ديال البون كبير بزاف، سينون كنديرو الطابلي اون بيتون ارمي. هنا كيف ما كتشوفو عندنا بون ميكست، مي عندنا بزاف ديال لي بودر كيتسماو مولتي بودر. كاين بون كيسون وكاينين بزاف، مي هادو جينيرالمون هادو هما لي تيب، لي برينسيپو تيب ديال لي بون ميكست اللي كيدارو. دابا غنمشيو نشوفو. المهم في هاد السيري غنخدمو على واحد البروجي ريال، غنخدمو على واحد البروجي من أ حتى لزد، من الكونسيبسيون، وغندوزو على كاع لي زيتاب باش نحصلو على الديمونسيونمون ديال البون ميكست. دونك قبل ما نبداو على البروجي ديالنا غنكملو نشوفو لي تيب ديال. دابا شفنا دي فوتو، دوينا على لي برينسيپو تيب اللي كاينين، مي نشوفو اون ديتاي لي تيب اللي كاينين ديال لي بون ميكس. نكملو في هاد لي غيد اللي كيف ما قلت لكم الي ريش دانفورماسيون كونسيرنون لي بون ميكس، وكنصحكم به تقراوه. دونك كاينين دو تيب ou bien دو غران تيب ديال لي بون ميكس اللي غادي ندوي عليهم. كاينين بزاف، كنذكر ثلاثة، ولكن حنا غنهضروا جينيرالمون على دو تيب اللي كيداروا بزاف. كاينين بون ميكس بي بودر. ملي كنهضروا على بون ميكس بي بودر كنهضر على البون عنده دو بودر، كيكونوا بودر كبارات بزاف، كيوصلوا ل 3 متر في لاوتور ديال لي بودر، مي كيكونوا غا دو بودر. في هاد التيب ديال لي بون ميكس بي بودر
كاينين جوج انواع عاوتاني. كاينين بون ميكس بيبوتر ا بياس دو بون، وكاينين افيك دي زونتروطواز. شنو هو الفرق بين هاد لي جوج الانواع؟ تو سامبلومون ملي كنهضروا على بون ميكست بيبوتر ا بياس دو بون، لي زونتروطواز هو هاد لي بياس ميتاليك اللي كيربطوا بين لي بودر اللي كيكونوا بزاف افيك ان اسباسمون. هادشي غادي نشوفوه في لابارتي ديال ديمونسيونمون. دونك كنهضروا على اوفراج ميكس بيبوتر ا بياس دو بون ملي كيكونوا لي زونتروطواز ديال البون اون كونتاكت افيك لا دال اون بيتون ارمي. كيف ما كتشوفوا في هاد ليكزامبل، لونتروطواز هو هذا il est en contact avec tablier de pont ou bien la dalle en béton armé. Par contre, les ponts bipoutres avec des entretoises les entretoises qui يكونوا مباعدين على dalle en béton armé. هادو هما دو تيب اللي كاينين ديال لي بون في بيبوت. النوع الثاني ديال لي بون ميكست هو لي بون ميكست ملتي بوتر. في هاد لوكا كيف ما كتشوف في هاد الصورة، البون ديالنا كيكون عنده بزاف ديال لي بوتر افيك ان اسباسمون جوسكا 1 متر. وفي هاد الحالة لا هوتور ديال لي بوتر ديالنا كيكونوا غالبا 1 متر. دونك الى حد الان دوينا على لي دو برينسيپو تيب ديال لي بون ميكس اللي كاينين. دوينا على بون ميكس بيبوتر بلي دو تيب ديالو ا بياس دو بون اي افيك دي زونتروطواز. ودوينا على بون ميكس ملتي بوتر. ودابا غادي ندويو على لوتيليزاسيون ديال شاك تيب من هاد لي دو تيب. دونك جينيرالمون كنخدمو بلي بون ميكست بيبوتر. في الماجوريتي ديال لي بروجي كنختارو لو شوا ديال اوفراج ميكست بيبوتر، حيت هو سهل في الرياليزاسيون ديالو. وكيكون عندنا غير دو بوتر افيك طابليي افيك دالون بيتون ارمي. ميم الا جينا نقارنو من ناحية الكو ديال البروجي، البيبوتر في لا ماجوريتي دي كا كيطلع لينا رخص من ملتي بوتر. دونك علاش حنا كنديرو دي بروجي؟ علاش دون دي كا كنختارو لو شوا ديال او بيان لا فاريونت ديال اوفراج ميكس ملتي بوتر؟ تو سامبلومون حيت لانكونفينيون ديال لوفراج ميكس بيبوتر هو لا هوتور ديال لي بوتر ديالو اللي كيوصلوا جوسكا 3 متر. دونك في الماجوريتي دي كا ملي كنخدمو بلي زوفراج ملتي بوتر، ملي كيكون عندنا المشكل ديال الكاباري، ملي كيكون عندنا المشكل ديال التيروندير، كنكونو كنكونو اوبليجي باش نديرو نريسبكتيو واحد لا هوتور ماكسيمال ديال الطابليي. دونك في هاد الحالات كنكونو مليميتين او نيفو ديال اش دو طابليي، وكيكون مفروض علينا نختارو ان اوفراج اللي غادي يسمح لينا دي هوتور ديال لي بودر صغير اللي هو اوفراج ميكست ملتي بودر. في هاد الفيديو شفنا لي تيب دوفراج وعرفنا اشنا هو لوفراج ميكست. نسينا واحد القضيه كنت قلت لكم بالنسبه لي زوفراج او بيان لي بون ميكس كيتكونوا من لي دو ماتيريال اللي هما بيطون اي لاسي. ما نساوش البارتي ميكست اللي كتاسوري الكونتاكت او بيان لا ليزون اونتر البارتي ديال البيطون اللي هي لا دال اي البارتي ديال الشاربونت ميتاليك اللي هما لي بودر. كيتسماو لي كونيكتور، هما اللي كيربطوا بين لي بودر اي لا دال. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو. في لي فيديو الجايين ان شاء الله غندخلوا في البروجي ديالنا اللي غادي نديرو ليه لو ديمونسيونمون، وغنهضروا اكثر على لي بون ميكست، وميم غنشوفوا لي فيريفيكاسيون اللي كيداروا للطابلي بون ميكست.